السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صباح الفل، صباح الرضا. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هرجع لكم بفيديو جديد. هعمل معاكم الكشري المصري. تعالوا بقى نشوف هنعمل الكشري بتاعنا ازاي. انا كده اول حاجة هعملها هسلق العدس بتاعي. ده عدس بجبة. انا هسلق العدس، هحطه كده في كسرونة او في حلة وانزل عليه بمية وهسلقه. انا بقى جيت ادور على حمص، ما لقيتش عندي الا الشويه دولت، فانا نقعتهم كده في ميه. وكده بقى انا معايا بصل، احنا بنحب البصل كتير، قطعتهم كده جوانح بالشكل ده، ونزلت عليه بنص معلقه من الملح ومعلقه نشا عشان البصله بتاعتنا تنشف معانا. انا بحب البصل بتاع الكشري يبقى كتير ويبقى مقرمش. تنزلي عليه بنص معلقه من الملح ومعلقه نشا، هي اللي هتخلي البصل بتاعنا ناشف. انا معايا كده زيت غزير وسخن، هنزل بقى بالبصل بتاعي. حاول ما تنزليش بيه كتير علشان ما يبقاش طري معاكي، عشان ينشف معاك في الطاسه. وانا كده بقى هحط البصل بتاعي. اول حاجه بعملها بسلق العدس وبحمر البصل بتاعي انا عايزاه افرشه بقى كده عشان ينشف ويبقى حلو. خلص حاجه حاجه كده في الكشري عشان ما يبقاش صعب بالنسبه لنا. تمام كده بقى أنا البصل بتاعي اهوت بدأ يحمر، شايفينه بقى بالشكل ده كده. معايا بقى طبق وحط عليه مناديل مطبخ، وهطلع البصل بتاعي على المناديل زي ما انتم شايفين كده. اطلعه على المناديل بقى وافرشه عشان ينشف. وهنزل بقى بقية كمية البصل بتاعتي في الزيت برضو زي ما انتم شايفين كده. هتاكلي بقى طبق كشري احلى من بتاع المحلات 100 مرة. زي ما انتم شايفين كده انا فرشت البصل، وده البصل بتاعي اهوت بقية الكمية. بقلبه بقى عشان كله يحمر، ميبقاش حتة طرية وحتة بيضة وحتة حمرا. البصل بتاعي اهوت هلمه بقى على جنب. هلم بقى اللي نشف دوت على جنب عشان اطلع الباقي في بقية الطبق زي ما انتم شايفين بالشكل ده. البصل بتاعك ما تحمرهوش عن كده. انا كده اطلع البصل اهوت. كده انا خلصت البصل بتاعي واسيبه بقى واركنه على جنب، والعدس بيستوي برضو. ونخلص الكشري بتاعنا حاجة حاجة كده، مش هياخد منك وقت، في ثانية هيكون خلص معاكي. كده بقى انا خلصت. هعمل بقى الصلصة. الزيت اللي انا حمرت فيه البصل اللي انا هستعمله في الرز والصلصة وكل حاجة، انا نزلت كده حبة من الزيت في الحلة. وانا بحب اعمل صلصة الكشري بصلاية صغيرة خالص، بقطعها بالشكل ده صغير كده عشان بتدينا طعم مسكر للصلصة. انا بحب اعملها بتوم كلها. السمرة دي يا جماعة بصل من الطاسة، حبيت اوريها لكم بس شلتها هي. تمام عشان ما حدش يفتكر ان هي حاجة وحشة. انا نزلت كده بالبصلة بتاعتي في الزيت، ويا دوبك انا هحمرها بس كده تحمر. وهنزل بقى بنص معلقة من التوم. حابة تعمليها بتوم خالص اعمليها، انا بحب احط لها البصل دي بتخلي طعم الصلصة حلو قوي. انا مش عايزه البصله بتاعتي تحمر، هي اتلهفت مني شويه على النار. انا شلتها من على النار اركنها على جنب عشان ما تحمرش زياده عن كده. انا الصلصه بتاعتي بقى انا كنت مصفياها، كنت ضرباها ومسوياها ومصفياها. تمام، كانت موجوده يعني انا كنت مجهزاها. هنزل بالطماطم بتاعتي بقى على الثوم والبصلايه، وهقلبهم كده وارفعها تاني على النار. برضو هبقى اوريكم طريقه الصلصه، تخزين الصلصه ديت انا بعملها بطريقه حلوه قوي، هبقى اوريها لكم ان شاء الله. انا كده نزلت بمعلقه من الملح، ونزلت برضو بنص معلقه فلفل، وانزل معلقه صغيره بهارات. خلاص كده بقى الخلطه بتاعتي خلصت. هقلبها وهسيبها تتسبك مع نفسها كده. هي مش هتاخد وقت لان الصلصه بتاعتي انا كنت مسوياها اصلا. خلاص انا كده هسيب الصلصه بتاعتي بقى تتسبك. وكده العدس بتاعي لسه ما استواش، هوريهولكوا برضو كده هو لسه على النار. تعالوا بقى نشوف هنعمل الرز بتاعنا. برضو شويه من الزيت البصل اللي احنا محمرين فيه البصل ده اللي هنستعمله في الكشري. حط شويه في الحله، وهنزل بشويه شعريه، واحمر الشعريه بتاعتي. الزيت ده يا جماعه بيدينا طعم في الكشري حلو قوي.
عشان كده انا اول حاجه بعملها بحمر البصل واركنه على جنب، ما هو بيجرالوش اي حاجه. تمام. انا كده الشعريه بتاعتي اهي اتحمرت. كنت بقى انا كده ايه غسلها واغسل الرز ومصفياه. انا بحبش الرز بتاع الكشري كتير، عشان كده انا عامله شويه صغيرين. بحب المكرونه اللي هي اكتر في الكشري عن الرز. خلاص. انا كده الشعريه بتاعتي خلاص اهي اتحمرت. انا مش عايزاها تغمق، ما بحبش الشعريه الغامقه خالص، انا بحبها تكون لونها ذهبي كده وفاتح وحلو. واحاول بقى اقعد اقلبي فيها عشان ما تحمرش زياده عن اللازم. وكده بقى انا معايا الرز بتاعي، هنزل بالرز زي ما قلت لكم. انا ما بحبش الرز بتاع الكشري يبقى كتير، فانا عشان كده عامله شويه صغيرين عشان ما يتفضلش حاجه. كده خلاص اهوت. انا بقى بشوح الرز بتاعي، هشوحه بقى لغايه ما ايه ما الميه بتاعته تنشف خالص ويشوح معايا، ويبقى معايا ميه بقى في الكتل هزوده. بس انا بخلص كل حاجه كده على ما نيجي نقرب على الاكل، وبعد كده بزوده بقى واسوي المكرونه بقى عشان تبقى سخن. الرز سخن والمكرونه تبقى سخنه. فانا بجهز كل حاجه، وانا ما اقرب على ميعاد الاكل بروح مسويه كل حاجه. بس انتي بتبقى خلصتي بقى ايه كل حاجه صعبه بالنسبه لك، مبقاش قدامك بقى الا حاجات بسيطه تعمليها وخلاص. حبايب قلبي اللي لسه عملوليش اللايك، اعملوا لي اللايك. الصلصه بتاعتي اهيت. خلاص اهي بقى انا هطفي عليها، قلبتها بس كده وايه عشان اوريها لكم. كده الرز بتاعي بقى اهوت، انا بقلب فيه عشان يشوحوا كده. الرز اللهم صل على النبي. البصل بتاعي كنت حبيت اوريه لكم بعد ما ركنته. كده بقى خلاص انا شلت الرز، هما اجي ازوده برضك هوريه لكم. انا كده بقى معايا جبت حله صغيره كده او طبق يعني اللي عندك، واحط اعمل بقى ايه الشطه بتاعه الكشري. انا كده معايا بقى معلقتين من الزيت وعليهم معلقه شطه، وهقلب الشطه بتاعتي لغايه ما اشم ريحتها. تحس ان شميتي ريحه الشطه بتاعتك كده وهي بتتحمر، يبقى كده ايه خلاص. اروح بقى ايه بعد ما تقلبها كده وتشم الريحه بتاعتها، تنزلي عليها بمعلقتين من الصلصه اللي انت عاملاها للكشري. يعني الصلصه بتاعه الكشري هتاخدي منها بقى ايه معلقتين عليها. اه زي ما انتم شايفين كده، سهله خالص، طريقتها حلوه. اللي قال على الطريقه دي اخويا حبيب ابو سمره السكره، هو اللي قال على الطريقه ديت، وهو اصلا اللي معلمني طريقه الكشري. طريقه حلوه قوي زي بتاعه المحلات واحسن كمان. وبعدين ايه كفايه بقى ان انتي عاملاها ايه نظافه كده في بيتك وحاجه نظيفه، يعني مش زي المحلات وكده. تمام. انا كده بقى هنزل بشويه من الميه واسيب بقى الشطه بتاعتي تاخد غلوه، وخلاص كده ايه تبقى خلصت. تمام. عايزين بقى تعملوا دقه برضو اعملوها، انا مش عايزه اعمل دقه عشان احنا مش عايزين توم وكده. الدقه معلقه توم تحمريها في معلقه زيت، وتنزلي عليها نقطه من الخل، ونزلي عليها بكوبايه ميه. تمام. كده العدس بتاعي استوى برضو. تعالوا بقى نزود الرز. انا معايا كده ميه في الكتل بقى غلياه في الكتل، وهزود الرز بتاعي واظبطه بقى بالملح، اظبط الحدق بتاعه واسيب الرز بتاعي يستوي. خلاص. الدقه بقى زي ما انا قلت لكم ان انتوا مثلا تحطوا كوبايه ميه وتسيبوها تغلي، وكده الدقه بتاعتنا جهزت. انا برضو اخويا ايه ما هو اللي معلمني الدقه زي بتاعه محلات الكشري بالظبط. تمام. اللي عايز يعمل الدقه يعني اللي هي بالثوم. انا كده بقى معايا حله فيها ميه بتغلي وفيها ملح، وهنزل بقى بالمكرونه بتاعتي صغيره، ومكرونه من اللي هي الاسباجيتي الطويله. تمام. انا بقى بكسر المكرونه بتاعتي نصين، وانت بتحطيها في الحله وفرتيها عن بعضها عشان ما تلزقش في بعضها في قلب الحله. وكده انا هقلب المكرونه بتاعتي عشان احط بقيه المكرونه الاسباجيتي. تمام.
انا مكرونه صغيره ومكرونه سباكيتي، دي اللي انا بعمل بيها الكشري. طريقه الكشري دي حلوه قوي وطعمها حلو احسن من بره بكتير. انا بحب شكله من بره بصراحه، انا لازم أنا اعمله بايدي عشان اكله. كفايه ان حاجتك نظيفه. وكده بقى المكرونه بتاعتي استوت، وتعالوا بقى نشوف. والرز بتاعي استوى، وتعالوا شوفوا بقى واحنا بنغرف الطبق بتاعنا. اول حاجه بقى بحطها في الطبق هي المكرونه. بحط المكرونه بتاعتي، وبعد كده احط الرز عليها، شويه رز كده على الوش من فوق. وتعالوا بقى نشوف هنحط بقى بقيه المكونات بتاعتنا. الصلصه بتاعتي بعد ما استوت حلوه قوي، احط الصلصه بقى فوق الرز. دي تالت طبقه. ورابع طبقه العدس بجبه. خلاص انا بحبه يبقى صحيح كده، مبحبش اهرسه. وبعدين بقى هنزل بالبصل بتاعي الحلو التحفه ده. بص حاجه كده عظمه. وبقى كده بقى الحمص بتاعي استوى، حطيته على الوش. وده بقى الشطه بتاعتي اللي خلت الكشري بتاعي طعمه حاجه كده فاخر من ده. بقى كده بقى الطبق الكشري بتاعي جاهز. حاجه كده يا سيدي على الجمال، حاجه كده تحفه. انا بحب الطبق الكشري ده، يا سلام عليه. ما تنسونيش بقى بلايك حلو للفيديو دوت، وجربوا الكشري بتاعي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.